بعدين لا في عندنا كمان دولة الرئيس الفرزلي بعد ما سمعنا صوتك. كيف شو رأيك بالبرنامج دولة الرئيس؟ هيدي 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 قمة الفرحة والنجاح، وكملت باتصال مجدي من طرابلس. آه كم أحبك وأحب أهل طرابلس. الله. نائب محمد رعد كمان شو بتقول له؟ خلينا نسمع نائب محمد رعد شو حابب يوجه لك تحية يا مجدي. السلام عليكم جميعا، تحية لجميع أهل طرابلس الفيحاء. بدك تعلقني.